Audio Jungle. مرحبا بكم في القناة. كنتمنى انكم تكونوا كلكم بخير. اليوم ان شاء الله فيديو جديد، تقاسم جديد، وغادي نقترح عليكم اليوم ان شاء الله واحد تحلية اللي سهلة بسيطة بمكونات بسيطة. تحلية نباتية. شنو غادي نحتاجو فيها؟ كيف ما كتشوفوا في الفيديو غادي نحتاجو فيها حليب نباتي. وحليب نباتي بما انه احنا دابا في الحجر الصحي، انا مابقى عندي حتى شي حليب، دونك غادي اضطر انني نصاوبو في الدار. وباش غنصاوبو غادي نحتاجو داك الكوك اللي كنديروه في الحلوى، وغادي نحتاجو الماء سخون. الكوك تقريبا غنحتاجو واحد 100 غرام، والماء سخون تقريبا واحد نص ايطرو هكاك. دونك غادي نشد هذاك الكوك، غادي نديرو في واحد لو بول، وغادي نزيد عليه هذاك الماء يكون ماشي سخون، يكون طيب، ونغطي عليه. غنخليه تقريبا واحد ساعه. بهذاك الكوك بغيتو شويه يرطاب، ما يبقاش ناشف، وما يبقاش قاصح، لانه يكون شويه واحد الصعوبه في اننا نطحنوه. ابخي ملي غادي نخليه واحد ساعه هكاك، غادي نطحنو في غنشدو بالماء ديالو، غادي نطحنو في الميكسور. غطحنو مزيان، يعني تقريبا واحد 5 دقائق، ونحبس شي شويه على حسب الميكسور اللي عندكم. انا عندي هذا الي بويسون، دونك تقريبا واحد 5 دقائق كيطحنوا ليا مزيان. نتوما الا كان عندكم شي واحد اللي شويه ما كيطحنش مزيان، دونك 5 دقائق وحبسوا شي شويه، وعاوتاني طحنوا 2 دقائق وحبسوا، وهكذا باش ما تخرجوش عليه. كيف ما قلت لكم تقدروا ديروا اي حليب نباتي الى عندكم. سينو صاوبوا في الدار كيف ما انا هذا نزيد صاوبوا في الدار. وحليب ديال الكوكو كيجي فريمون، كيجي رائع بالمعقول. ابخي من يلا غادي يتطحن ليا مزيان. انتما كتشوفوا هذيك المزيج كيفاش كيجي، كتشوفوا داك الحليب كيفاش تكون. غادي نشدو، غادي نصفيه. غادي نشد واحد لو بول، ندير فوقو واحد الباسوار، واحد الصفايه، وغادي نجيب واحد داك الزيت ديال حياتي، وندير فيه، نكب شويه بشويه، ناخذ وقتي ونصفيه مزيان مزيان. يعني حيت بالعمليه شويه كاين اللي ما كتصدقش ليها، يعني شحال من وحده هضرت معايا قالت لي راه ما كتصدقش ليا. المهم خديها وقتك. الزيت ديال حياتي يكون كبيبر باش يلا تقدري تحكمي فيه، باش ما يخرجش لك من شي جنب ولا هذا، وصافي. وكنديروه مزيان وسميتو ابخي كنستعملوه. بالنسبه لهذا الحليب هذا تقدروا انكم تحتفظوا فيه في الثلاجه لمده 48 ساعه. ابخي 48 اور كيبقاش مزيان. كاين طرق اخرى، هو اننا نزيدوا فيه لاغوم او لاغوم ديال زانتان. كنتفكرها سميتها بالعربيه، المهم تنتفكرها ونقول لكم عندها واحد الاسم بالعربيه. المهم كاين اللي كيدير فيها لاكوم ديال الزنطان، ولكن واحد الطريقه خاصه، يعني فيها شويه ديال الخدمه، نتقاسمها معكم من بعد ان شاء الله. دونك كتبقاو بحال هكا تعصروا حتى كتساليو. تقريبا كيجي واحد نص ايطرو، وكيجي فريمون رائع، حتى في المذاق كيجي غزال. تقدروا تصاوبوا هذا الحليب ديال الكوكو، تقدروا تصاوبوا حتى بالكوكو. هذيك الفاكهه اللي كنت ديجا صاوبت بها دانون نباتي او لا يوغورت نباتي. انتما كتشوفوا الحليب كيفاش جا، حليب، وكيف ما قلت لكم المذاق كيجي زوين، وبالفاكهه كيجي احسن صراحه، كيجي غزال. بعدا غادي نشد داك الحليب، غنديرو فواحد الكاسرونه، وغادي نزيد عليه الجوليفيون، الاغار اغار. هاد الاغار هو جيلاتين نباتي كيصنعوه عن طريق طحالب، نوع من الطحالب. وبين قوسين المغرب يعتبر من اهم المصدرين ديال هذا النوع ديال الجيلاتين في العالم. هو كيف ما قلت لكم جيلاتين نباتي، ولكن حنا المغاربه ما تنعرفوش، ما قليل ما كنشريوش، قليل اللي كيشريه. المهم بالنسبه لهاد الوصفه زدت الاغار، زدت السيغ ديغابل. تقدروا تزيدوا العسل، تقدروا تزيدوا دبس التمر. انا زدت غير شي شويه حيت انا ما عنديش مشكل، ما بقاش عندي مشكل مع ان ناخذ شي حاجه محلواش.
المهم ديروا نتوما الكميه اللي بغيتو ديال العسل. ودرت واحد النكهه ناتوريل ديال لا مارك كازينو ديال الفاني. تقدروا ديروا نتوما شي نكهه اخرى الا بغيتو، بحال دابا البنات اللي عايشين في برا تقدروا تاخذوا النكهه ديال امازون. دونك ابخي خديت واحد المونغ. هاد المونغ هادي غادي نقطعها. شي حاجه غادي نخليها صاينه، وشي حاجه غادي نطحنها في الميكسور. بالمناسبه الديسير هذا او هاد التحليه هذه كتشبه الباناكوتا، داك التحليه الايطاليه، غير هذه تحليه نباتيه. ناقصه فيها لا كريم، وما تيديروا فيها اون كريم بحال اون كريم فريش جو بونس. دونك ولا كيديروا فيها حتى الحليب حيواني. دونك انا تفاديت هادشي. الوغ هنا من يلا تطحنت لي هذاك النص ديال المونغ اللي خديته، او ميم طون هذيك الخليط ديال الحليب ديال الكوكو مع العسل وهذا درته فوق العافيه تكون مهيله. ومن بعدها اون في شاك فوا تنحركها وغنخليها تتغلى. اون فوا تغلى غنخليها شي شويه تسخن، تزيد مازال شي شويه طيب شويه فوق العافيه، وهذيك الساعه نطفي عليها. دونك جبت هذيك الكويسات اللي غادي نكب فيها هاد التحليه هذه، اولا داك الخليط ديالنا ديال الحليب ديال الكوكو مع السيرو ديرابل اولا العسل، او مع ان بو دو فاني. دونك اون فوا تعمروا هذوك الكويسات تخليوها في الثلاجه تقريبا واحد 30 دقيقه ما بين ما جمعت راسها. من هنا او ميم طون كنكب وكنصور، حيت بغيت نحطها في الانستغرام. ابخي من يلاه فاتت هذيك 30 دقيقه، ومني هذاك الخليط ديالنا قبض راسو شي شويه، يعني ولا بحال ان فلون. غادي نشد هذاك المونغ، هذاك الخليط اللي طحنته، وغادي نديرو فوق الحليب ديال الكوكو. بيسكو شد راسو تقدروا ديروا الفاكهه اللي بغيتو، تقدروا ديروا الفريز، طحنوا الفريز بوحدو، تقدروا طحنوا الكيوي حتى هو. المهم ديروا اي فاكهه نتوما كترتاحوا ليها ديروها، يعني لكم حريه الاختيار وخدموا ليماجيناسيون ديالكم. المهم كيف ما دائما كنقول لك الحاجه هي ام الاختراع. المهم ما ناكلوش دو نامبورط كو، هذا هو ليدي، وهذا هو اهم حاجه في الصيام ديالنا. وما نكثروش من السكر. الا قدرتي تنقصي ما امكن من السكر يعني البيض ولاد عمو، راك رابحه. ماشي ما تقدري ما تحسيش شي حاجه شي شونجمون سور لو شون، ولكن من هنا لقدام السنوات اللي غادي تجي غتحسي بها وغتوقفي على هضرتي. يعني ما كنهضرش انا من الفراغ، كنهضر عن التجربه. دونك كما قلت لكم ما ناكلوش دو نامبورط كوا. هادوك قوت الديسيرات قوت الحقه بسكوي مطحون مع لا كريم فريش مع سميتو مع السكر وفي رمضان وحنا صايمين. لا بلاش، يعني قد ما حيدنا هادشي، قد ما نقصنا، قد ما حنا رابحين. نقولها ونعاودها، السكر راه هو راس الحربه، نقصوا منه ما امكن. الا كنا غناخذوا السكر ناخذوه من لي فخوي اللي السكر ربي خلقه، يعني كناخذوه من لي فخوي، ولا دوك لي فخوي ديال الموسم راه كنستافدوا منها بزاف. دونك هذيك المونك شديتها اللي بقات صاينه، حيت انا ديجا كتعدي طايبه بزاف، يعني لقيت دي ديفيكولتي باش انني نقسمها نقطعها. المهم بقيت معها بشويه حتى قطعتها ودرتها الفوق. الافضل المونغ الا شريتو خليوه الا ما كانش طيب خليوه يطيب على راحته. المهم في هذه الوصفات تكون طيبه مزيان، يعني تكون طيبه 100%. دونك هادشي اللي كاين، هذا هو الديسير ولا التحليه ديال المقترح في هذا الفيديو هذا. بحال هكا كتجي، هذا هو الشكل ديالها في الاخر. والمذاق صراحه كيجي زوين، انا تعجبني المذاق ديال الكوكو خاصه مع المونغ والفاني.
وحتى مع الفاني حتى هو كيجي زوين. كنتمنى ان هاد التحليه هذه تعجبكم، تجربوها وتردوا عليا الخبر. بالنسبه للاكار كنت ديجا وريت لكم منين كنشريها هذاك العام، الا بغيتو نحط لكم موقع منين كنشريها، وهي كاين بزاف راه موجوده، راه كاين حتى في مواقع كثيره في الدار البيضاء وفي المغرب كامل. شكرا على التتبع ديالكم والسلام عليكم.